C'est un record بالنسبة لنا احنا، sixième معناتها championnat consécutif، 5 triplés، وان شاء الله نكملوا بقية معناتها ال coupe من هنا لاسبوعين اخرين. فما خدمه، يعطيهم الصحة الاولاد، هما اللي كيما نقولوها les lions sur le terrain. Le staff technique، l'entraîneur زاد خدم خدمة باهيه، surtout سنة عاونوا هشام، c'est sa première expérience، هشام كعبي معناتها قام معناتها بمردود باهي. Le staff médical زاد، le staff administratif، faut pas oublier aussi tous les moyens اللي حطهم رئيس النادي معناتها باش نقعدوا في نفس ستونغين. فهالظروف هذه نتاع البلاد واحد كل شيء، c'est pas évident d'avoir un budget assez important معناتها et de garder la majorité des joueurs. عندك ثمانية ولا تسعة في الفريق القومي، c'est pas évident معناتها باش، وان شاء الله ان شاء الله Espérance تقعد فيها standing هذايا. C'est vrai، mais malheureusement sur le marché tunisien ما فماش حاجة كبيرة اللي تملي عين الترجي معناتها. بكل صراحة معناتها احنا بيدني معناتها في سياستي انا باقي جا ناخذ joueur زوز من الصغار يقعدوا عام عامين، فهمتني، بناكا يدخلوا شوية ومن بعدك ياخذوا البلاصة واحد وكل شيء. صدقني ما فماش حاجة كبيرة توا معناتها في الجمعيات الاخرين، وحتى اللي باش تلقاه سومو باهظ برشا وكي يسمع بالترجي، فهمتني، يحب ينتدب به يولي سومو في 10 كما يقولوها. نحاولوا نستحفظوا معناتها على ال noyau dur هذا اللي عندنا وعلى ال groupe اللي عندنا، en attendant ان شاء الله نلقاو كما يقولوها العصافر النادره. الجمهور يعطيه الصحه، d'ailleurs نهديو له معناتها هال titre هذايا اللي هو il est toujours présent كما قلت انت في الماتشوات سنان نتاع ال volley وحتى نتاع ال hand. معناتها كما نقولوها la capacité autorisée par وزارة الداخليه، فهمتني، كلها تتقص وياخذوها كما نقولوها ممكن قبل حتى بنهار واحد وكل شيء. يعطيهم الصحة ونهديو لهم اليوم هو خصيصا. والله فما مسابقة افريقيه، فهمتني، ما كانتش مبرمجه هي في تونس، malheureusement ما حضرنا لهاش au début احنا، خاطر كانت مبرمجه من اول العام في مصر، وصاروا عملوا des recrutements، وبعدك جات توا في اخر دقيقة والجامعة خذاتها. بكل صراحة point d'interrogation. ان شاء الله نكونوا معناتها le dernier délai هو باش للموافقه نتاعنا معناتها باش نشاركوا ولا ما نشاركوش نهار 28 افريل. ان شاء الله نكونوا حاضرين. يلزمنا نعملوا جلسه à haut niveau معناتها باش ناخذوا قرارنا باش نشاركوا. معينا معناتها كي باش نشاركوا يلزمنا نهزوها المرة هذه. ما كانش فما امكانية لا قدر ممكن ما نشاركوش معناتها بكل صراحه، فهمت؟ كان تحس روحك tu es amoindri معناتها par rapport معناتها للاهلي، il vaut mieux تقعد معناتها sur le challenge نتاعك واحد وكل شيء. ما نجم نقول حتى شيء، 50% باش نشاركوا، 50% ما احناش باش نشاركوا.